بدك تصير بطل الدوري؟ العب ونافس بدوري أبواب مجانا من 16 ل 22/1، وكون المتصدر على صفك لحتى تشارك معنا بلعبة دوري بث حي ومباشر من استديوهات منصة أبواب، وتنافس مع متصدرين كل صف عشان تربح 200 دينار كاش وجوائز فخمة كثير. كون أنت بطل الدوري.